J'attends que quelqu'un ait une bonne opinion de moi, mais يشوفني بلي احنا ننجح باش نقدر ننجح. Alors que ça a un impact beaucoup plus grand. Lucan, moi-même, j'attends de moi-même. Je dis pas qu'on vit dans un monde parfait ou la vie en rose. Non, je sais que la vie est dure. Et je suis très bien placé pour le savoir. Je suis issu d'un quartier populaire, et petit à petit, pour pouvoir m'en sortir dans la vie, c'est-à-dire شكون اللي يقول لك ايقظ العملاق الذي بداخلك c'est pas du n'importe quoi. C'est-à-dire au moins اذا ما جاش ليه un expert يقول له comme vous avez fait pour proposer quelque chose ولا au moins يكون هو عنده la possibilité de faire l'initiative. هو يروح يستعين. قلت لك كاين une responsabilité تاع 40% par exemple on va dire تاعو 60% تاع l'environnement par exemple. Est-ce que l'absence تاع 60% ولا ماشي كيما رانا حابينها est-ce qu'elle justifie le fait que le jeune ما يديرش ال 40% ديالو؟ فهمتني كيفاش؟ ولا ما يحوسش باغ اكزومبل ان جون عنده دو جون في زوج عندهم انترنت عندهم يوتيوب عندهم اكسي لهاد العفايس وفي زوج حابين يتعلموا فوتوشوب باغ اكزومبل. واحد قاعد مريح في بلاصتو الاخر يقول لك ما عنديش دراهم باش نروح جو مو باي اون فورماسيون في الفوتوشوب ولا في نيمبورت كال لوجيسيال ولا الاخر يروح يدخل سور يوتيوب يشوف هذوك لي توتوريال ويلا ان تران دافونسي يتعلم بالعقل والاخر راهو مريح. فهمتني كيفاش؟ صديق حنايا سي اون ان اوبجيكتيف من هاد ليميسيون هاديه سي كان رانا نهضروا مع لي جون مانيش حابينهم يخرجوا من ليميسيون بواحد الاحساس تاع داكور لونفيرونمون معوج دونك انا جي با دو ريسبونسابيلتي. حنا رانا نقولوا حنا على بالنا شغل في الديبار تاعنا على بالنا بلي رانا عايشين في ان بيي اللي بزاف حوايج فيه معوجين وبزاف حوايج فيه ما كاش. لو ميساج تاعنا سي ان ميساج c'est que est-ce que هاد العواج il justifie le fait que انت ما دير والو ولا dans tous les cas عندك une part de responsabilité en tant que jeune. تقدر تصيب في حياتك في الانفيرونمون تاعك في الحوايج اللي دايرين بيك حاجات ما همش عاجبينك ويقدروا هما اللي خلاوك تاخذ قرارات عيانين والله خلاوك تكون في دي سيتوياسيون ما همش ملاح في حياتك. بصح اوليو الواحد يقعد يركز في هادوك الحوايج اللي ما همش ملاح ويقول بسبتهم راني هكذا دونك نقعد بارك في بلاصتي وما ندير والو، نبدا نبدل في روحي انا، نبدا ناخذ القرار تاع التغيير ونبدا نبدل ونكثر ولا نكبر الدائره تاعي تاع التاثير والدائره تاع التغيير. بالك راني راح نقويها لدرجه اني نعود قادر نخليها تشمل حتى الحوايج اللي درك ما همش بيدي. بالك يعود عندي درجه تاثير او بوا وين قدرت نبدل في روحي ومن بعد يعود عندي اكسي قادر نبدل صح في لا فامي تاعي ونقدر نبدل صح في لونفيرونمون تاعي. بصح نبدا بروحي. اون تولي كان الموضوع هذا واسع بزاف وكبير بزاف. دونك ماذا بينا نتلاقاو بعد هذه الحلقه، روحوا ودخلوا في لي ريزو سوسيو ودخلوا في لاباج، راح نزيدوا تصيبوا مواد اخرين باسكو رانا محتاجين نستفيضوا مع بعضنا انكور بلوس في هذا الموضوع هذا تاع شكون اللي راهو مسؤول على التغيير. حبيت نبارطاجي معاكم برك واحد الحاجه كانت عجبتني بزاف في ليكسبيريونس هذه اللي عشتها في مركز اعاده تاهيل المدمنين اللي قلت لكم عليه. كان عندهم واحد الدعاء هكذا يدعيوه بعد ما يكملوا لي جروب دو بارول تاعهم اللي يبارطاجيو فيهم لي زيكسبيريونس تاعهم. الدعاء هذاك شباب بزاف كانوا يسميوه دعاء السكينه. اللهم منحني الشجاعه لتغيير الاشياء التي استطيع تغييرها، ومنحني السكينه لتقبل الاشياء التي لا استطيع تغييرها، ومنحني الحكمة لمعرفة الفرق بينهما.